السلام عليكم اصدقائي الكرام، نتمنى انكم تكونوا كاملين على خير وبخير. باش نجيكم من الاخر سالينا مع الجرامير. ما درناش بزاف ديال الدروس، ولكن انا حاولت نجمع لكم غير الدروس اللي غادي تحتاجوها في لا كومونيكاسيون، اللي غادي تحتاجوها في الهضره ديالكم باللغه الفرنسيه. وغادي ندوزو دابا للجزء الثالث لتعلم لا كومونيكاسيون فرونسي، واللي غادي نخصوه لا كونجيغيزون. باش نعبروا على اي حاجه في حياتنا خصنا ضروري نعرفوا واش نهضروا في الماضي اولا في الحاضر اولا في المستقبل، وهذا هو المراد من هذا الجزء. هذا خصنا نعرفوا كيفاش نصرفوا الافعال في الزمن المناسب. واول زمن غادي نبداو به هو البريزون د لانديكاتيف. حيت بريزون د لانديكاتيف كنستعملوه بكثره في حياتنا اليوميه. فوق ما كنبغيو نهضروا خصنا ضروري نستعملوه بريزون د لانديكاتيف. بغيتو الشرح ما تنساوش انكم تفرجوا في لا فيديو كامله، واهم حاجه هي انكم تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم ودعمونا بلايك وكومونتير، وفرجه ممتعه. كيف ما قلنا غادي نبداو في الدروس ديال لا كونجيغيزون، واول زمن غادي نستعملوه في هذا الدرس هذا هو لو بريزون دو لانديكاتيف، المضارع الصيغه الاخباريه. Le présent de l'indicatif exprime un fait qui se déroule au moment où on le rapporte. Ou là, il est aussi utilisé pour exprimer une action qui dure, اللي هي حركة دائمة. Par exemple, nous travaillons depuis ce matin. Ou là, un état. Elle est sage. Une habitude, اللي هي عادة. Par exemple, toutes les soirs, je me couche à 21h. Ou là, des vérités générales, حقائق عامة. Par exemple, l'eau bout à 100 degrés. هذا هو الشرح ديال البريزون د لانديكاتيف. وقبل ما نبداو التصريف ديال الافعال اللي خصكم تعرفوه هو ان الافعال كينقسموا لثلاثه ديال الاجزاء. كاين لي فيرب دو بروميير جروب اللي كيساليو ب ار، ولي فيرب ديال دوزيام جروب اللي كيساليو ب اي ار، وكاينين اللي بقاو لي فيرب دو تروازيام جروب. ودابا غادي نبداو الدرس ديالنا بلي فيرب دو بروميير جروب. Les verbes de premier groupe sont tous ceux qui en finissent en ER اللي كيساليو ب ER في الانفينيتيف. الانفينيتيف هو الفعل الأساسي قبل ما يتصرف، قبل ما نديرو له حتى شي حاجة، من غير لو فيرب ألي. يعني كاع لي فيرب اللي كيساليو ب ER من غير لو فيرب ألي اللي عنده حتى هو قاعدة ديالو خاصة. وكمثال عندنا في هذا الجدول عندنا لو فيرب écouter. écouter يستمع. لو فيرب écouter كيسالي في لافان ديالو ب ER. الوغ باش نصرفوه البريزون د لانديكاتيف خصنا نحيدو له هذيك او ار، كنحيدوها وكنزيدو عليه التيرمينيزون دو بريزون د لانديكاتيف. وهاد لي تيرمينيزون هما او، او اس، او، اون، او زد اللي هي اي و او ان تي. دونك دابا غادي نصرفو الفعل ايكوتي ونزيدو عليه هاد لي تيرمينيزون اللي قلنا وغادي يوليو لو بروميير بيرسون دو سينغولي اللي هو جو. جو ايكوت، ولكن هنا كاينين دو فويال، جو كتسالي ب او و ايكوت كتبدا ب او اكسون. والقاعده كتقول لك اذا التقى ساكنا فاحذف ما سبق. دونك جو غادي نحيدو ليها الاو ديالها غادي تولي جيكوت. جيكوت حيدنا الاو ار وبقات غير الاو. الدوزيام بيرسون دو سينغولي اللي هو tu. tu écoutes. il elle écoute. هما ثلاثه ديال لي تيرمينيزون اللي قلنا او و او اس و او، وإلا لاحظتوا عندهم نفس النطق ميي. والبروميير بيرسون دو بلوريال اللي هو نو. نو زيكوتون كنزيدو الفعل او ان اس اون. نو زيكوتون. والدوزيام بيرسون دو بلوريال فو زيكوتي او زد اي. والتروازيام بيرسون دو بلوريال il ولا elle écoute. دونك هذه قاعده عامه، يعني اي فعل كيسالي ب او ار غادي نصرفوه في البريزون د لانديكاتيف بهاد القاعده. ولكن عندنا واحد الكا بارتيكولير اللي هو قلنا كاع الافعال اللي كيساليو ب او ار كنصرفوهم هكا صوف لو فيرب الي. علاش لو فيرب الي؟ هنا نشوفوها. لو فيرب الي في لو بروميير بيرسون دو سينغولير كيتصرف جو في. الفعل كامل تغير ما بقاش الي ولا جو في. في الدوزيام بيرسون دو سينغولير tu vas. في التروازيام بيرسون il ولا elle va. في première personne du pluriel nous allons اولا vous allez. وفي troisième personne du pluriel il ولا elles vont. وعندنا واحد الملاحظه هي certains verbes en EL اولا ET، يعني اي فيرب كيسالي ب EL EL ER اولا ET ER كنغدوبلاو يا اما ديك ال اولا تي الا كانت دوفون اون تيرمينيزون ميي. ولكن ما قلنا لي تيرمينيزون ميي هما الاو و او اس او او ان تي. وكمثال عندنا ابلي. ابلي كتسالي ب اولي اللي عندها ال وحده، ولكن فاش غادي نجيو نصرفوها البريزون د لانديكاتيف غتولي
j'appelle ولات كتسالي ب 2 ال e. Tu appelles. Il ou la elle appelle. Nous appelons. Nous appelons on كتنطق ماشي مية. دونك هنا غادي نستعملو غير ال وحده. Vous appelez. Il ou la elle appelle. وكاين عاوتاني لو فيرب jeter. jeter كيسالي ب e t e r. إلا جينا نصرفوه البريزون د لانديكاتيف غادي يجي je jette. تي ولات مدوبله. Tu jettes. Il ou la elle jette. حيت لا terminaison muet. Nous jetons. ولات غير تا وحده. Vous jetez. حيت كتنطق EZ اي كتنطق. Il ou la elle jette. ENT ما كتنطقش. وما كاينينش غير هاد الافعال هادو ابيلي و جيتي اللي كنستعملوهم فيهم هاد القاعده. كاينين دوطخ اكزومبل دو فيرب سور لو موديل جابيل ولا جوتي وهما اللي غادي تلقاوهم مكتوبين من التحت. ولكن عندنا لو فيرب اشتي. هادشي الفرنسي اللي كتحمق صراحه. كل فيرب عطينا قاعده. كاين لو فيرب اشتي واخا كيسالي ب او تي او ار ما كنغودوبليوش كاع لو تي مي برون ان اكسون غراف سور لو او دو دوفون لو ديرنيير سيلاب. Les verbes en serre, les verbes qui s'allient, ser, C-E-R, prend une cédille devant la terminaison on. La terminaison on, est la première personne du pluriel. La terminaison ديالها on. فاش كتحضر on, داك سي كنزيدوها سيدي كتولي سي سيدي باش كتبقى محافظة على لو صون ديالها. ولكن إلا ما درنالاش هذيك السيدي ما غاديش تبقى محافظة على لو صون ديالها. باغ اكزومبل نو كومونسون. نو كومونسون راه عندها داك السي سيدي ديالها. ولكن الا ما كانش السي سيدي غادي تولي نو كومونكون. نو كومونكون ما كايناش كاع. دونك ضروري خصنا نضيفو هذيك السي سيدي باش تولي نو كومونسون. وكاين عاوتاني لي فيرب اللي كيساليو بجي جي او ار كنضيفو لهم واحد الاو ميي دوفون لا تيرمينيزون اون. فاش كنصرفوهم في التروازيام بيرسون دو بلوريال اللي كنضيفو التيرمينيزون اون ما بين الجي ولا تيرمينيزون كنزيدو واحد الاو. علاش؟ باش هذيك الجي تبقى محافظه على لو صون ديالها اللي هو الجي ما توليش ك. باغ اكزومبل نو مونجون. نو مونجون ضفنا واحد الاو ولكن كوما ضفناش هذيك الاو غادي تولي نو مونغون وهادي ما يمكنش. دونك ضروري خصنا نضيفو هذيك الاو. وكاينين لي فيرب كي سو تيرمين على لانفينيتيف باغ اوي او ايغريك او ار اولا اوي U, Y, E, R. Transforme le Y en I. كنبدلو ال Y كترجع I. Devant une terminaison muet. Les terminaisons muet قلنا هما E أو لا ES أو لا ENT. اللي هما 3 personnes du singulier au 3e personne du pluriel. Mais attention, les verbes qui se terminent à l'infinitif par AE كتبريزونطي مرة forme avec I ومرة forme avec Y. وباش نفهموا القضية غادي نقول لكم هاد الأمثلة اللي عندنا اللي هما employé. employé كتسالي ب O Y E R. باش نصرفوهم البريزون د لانديكاتيف غادي تجي j'emploie. Tu emploies. Il أو لا elle emploie. Nous employons. Vous employez. Il ou la elle emploie. وعندنا مثال واحد اخر اللي كيسالي ب U Y E R اللي هو essuyer. j'essuie. tu essuies. il ou la elle essuie. nous essuyons. vous essuyez. il ou la elle essuie. وعندنا الافعال اللي كيساليو ب I A Y E R par exemple payer يمكننا نصرفوهم جوج الاجزاء يا اما غادي نزيدو لهم في الاخر I او لا Y. par exemple je paye. je paye. P-A-I-E. ويمكننا نقولو عاوتاني je paye. P-A-Y-E. tu payes. il ou la elle paye. nous payons. vous payez. il ou la elle paye. كما شفتو كنصرفوهم في جوج الحالات اما première personne singulier deuxième personne singulier troisième personne singulier و troisième personne ديال pluriel فين كاينين لي تيرمينيزون muet والاخرين اللي او ان اس او زد كنخليوها هي. وبطبيعه الحال ما كاينينش غير هاد الافعال هادو كاينين افعال واحد اخرين باغ اكزومبل بالايي كوتويي ديبلويي انفويي اسويي نيتوايي اسيي. كاينين بزاف ديال الافعال اللي غاديين في هاد لو سونس. وهنايا غادي نكونوا سالينا مع لي فيرب دو بروميير جروب واللي قلنا كيساليو ب او ار. ودابا غادي ندوزو لي فيرب اللي كيساليو ب اي ار واللي كيتعتبروا des verbes de deuxième groupe. Les verbes réguliers en IR constituent le deuxième groupe des verbes réguliers en français
et suivent le modèle de finir. لي فيرب ديال اي ار كيتعتبروا من لي فيرب ديال دوزيام جروب وكيتبعوا لو فيرب فينير. كما غادي نصرفوا فينير غادي نصرفوا كاع الافعال اللي كيساليو باي ار. الا جينا نصرفوا لو فيرب فينير كيسالي باي ار البريزون د لانديكاتيف، لي تيرمينيزون غادي يكونوا مخالفين عند البريمير جروب، واللي غادي يكونوا هما في البريمير بيرسون سينغولير كاينه اي اس، في الدوزيام بيرسون ديال سينغولير كاينه اي اس، في التروازيام بيرسون ديال سينغولير كاينه اي تي، وفي البريمير بيرسون ديال بلوريال كاينه اي سون، في الدوزيام بيرسون دو بلوريال اي سي، وفي التروازيام بيرسون دو بلوريال كاينه اس افيك او ان تي على لا فان. ودابا غادي نكونجوغيو لو فيرب فينير وغادي نضيفو له هاد لي تيرمينيزون اللي قلنا ديال البريزون د لانديكاسيون. غيجي في الاول جو فيني، جو فيني حيدنا لها اي ار وضفنا ليها اي اس، اي اس اللي هي تيرمينيزون ديال بريمير بيرسون دو سينغولير. tu finis, il ou elle finit avec it à la fin. Nous finissons, vous finissez, il ou elle finissent avec ent à la fin. وكاينين d'autres verbes اللي يمكن نصرفوهم بحال فينير. par exemple agir, évaillir, établir, pâlir, pétrir. وكاينين بزاف ديال لي فيرب اللي كنصرفوهم بحال لو فيرب فينير. غير خصكم ديروا دي ريشيرش، ميمكنليش انني نحضر كلشي غادي يجي الفيديو طويل، كناخذ غير داكشي ليسونسيال وصافي. ودابا غادي ندوزو لي فيرب دو تخوازيام جروب، وهاد المجموعه هادي كتميز انهم ما عندهاش واحد القاعده موحده. مثلا في البريمير جروب قلنا ان لي فيرب كيساليو كاملين ب او ار وكيتصرفوا بطريقه واحده. في الدوزيام جروب قلنا ان الافعال كتسالي باي ار وكاملين كيتصرفوا بطريقه واحده. ولكن في التروازيام جروب عندنا اختلاف، ما عندهمش واحد القاعده موحده وكل حاجه وكيفاش كتصرف. on peut subdiviser les verbes irréguliers en IR en 4 groupes. عندنا واحد المجموعه في التروازيام جروب كتسالي باي ار واللي يمكننا نقسموها ل 4 جروب، 4 ديال المجموعات كي سويف شاكان ان موديل بارتيكولير، كل وحده كتبع واحد المنهجيه. Ces verbes n'ont pas de suffixe en es au pluriel, contrairement aux verbes qui suivent le modèle régulier de finir. واول مثال غادي نبداو به الجدول واللي غادي يمثل لنا المجموعه الاولى، حيت قلنا كاينين 4 ديال المجموعات، هو لو فيرب بارتير. يرحل بارتير كيسالي تي اي ار، تي اي ار. الا جينا نكونجيوه البريزون د لانديكاتيف غادي يجي جو بار، جو بار، حيدنا كاع تي اي ار وعطيناه اس. tu pars, il ou elle part, nous partons, vous partez, il ou elle part. كيف ما كتشوفوا سي فيرب بوسيد دو راديكال، يمكننا نلقاو فيهم دو راديكال. في السينغولير كنلقاو بار، بار، جو بار، tu pars, il part. و بور لو بلوريال كنلقاو بارت، كنزيدو تي. دونك هنا كنلقاو ان الفعل عنده جوج ديال لي راديكال. وكامثله اللي نقدروا نطبقوا عليها بحال لو فيرب بارتير كاين dormir, mentir, sentir, servir, sortir. هاد الامثله هادو يمكننا نطبقوا عليهم لا كونجيغاسيون كما طبقناها على بارتير. ودابا غادي ندوزو للمجموعه الثانيه واللي غادي نمثلوها بلو فيرب venir. venir تا venir كتسالي باي ار، ولا جينا نصرفوها البريزون د لانديكاتيف غادي تجي جو فيان، كنزيدو اس في الاخر. tu viens حيدنا اي ار وزدنا اس. il ولا elle vient. nous venons, vous venez, il ولا elle vient. وكملاحظه سي فيرب بوسيد 3 راديكال. لو فيرب بارتير قلنا لقينا فيه غير جوج لي راديكال، ولكن فينير لقينا فيه 3 راديكال اللي هما un pour le singulier vient كما قلنا je viens, tu viens, il vient. ou un pour les deux premières personnes du pluriel vin, viennent, viennent, nous venons, vous venez. ou الثالث pour la troisième personne du pluriel viennent, il ou elle viennent. وكأمثلة يمكننا نصرفوها كما صرفنا le verbe venir كاينه appartenir, contenir, détenir, convenir, devenir, entretenir, maintenir, prévenir. والمجموعه الثالثه اللي غادي ندرجوها في هذا الطابلو اللي قلنا كيشرح لي فيرب اللي كيساليو باي ار كاين اوفغير، يفتح، اوفغير. غادي نكونجيغيو لو فيرب اوفغير البريزون د لانديكاتيف.
je ouvre je ouvre ولكن ما يمكنناش نقولوا جو اوفر جو عندها فويال و اوفر عنده فويال دونك جو خصنا نحذفوا الاو ديالها تسمى جوفر جوفر tu ouvres il ou la elle ouvre nous œuvrons vous œuvrez il ou la elle ouvre وإلا لاحظتوا أن لو فيرب أوفغيغ كيتصرف كما الأفعال اللي كتسالي ب أر يعني كما صرفنا لي فيرب اللي كتسالي ب أر غادي نصرفو حتى لو فيرب أوفغيغ وكأمثلة اللي غادي نتبعو بها أوفغيغ كاينة accueillir asseoir couvrir découvrir offrir recueillir souffrir وكاينين بزاف ديال الامثله خصكم نتوما ديروا دي ريشيرش عليهم والمثال الرابع والاخير اللي غادي ندرجوه في هاد الطابلو اللي كيساليو قلنا ب اي ار كاين recevoir recevoir كتسالي ب او اي ار recevoir يستلم الا جينا نصرفوها للبريزون د لانديكاتيف غادي تجي je reçois tu reçois il ou la elle reçoit وكملاحظه ce verbe possède 3 راديكال لقينا كاينين 3 راديكال في هاد لي فيرب هادو اللي هما un pour le singulier اللي هو reçoit je reçois tu reçois il reçoit شدينا غير reçoit وضفنا لها لا terminaison والثاني pour les deux premières personnes du pluriel كاين recevent nous recevons vous recevez ou un pour la troisième personne du pluriel reçoivent وكنزيدو ليه la terminaison ENT ديال troisième personne du pluriel وكأمثلة اللي كنتبعو بها le verbe reçoivent كاينة apercevoir concevoir décevoir précevoir وكاينين واحد الأمثلة اللي واخا كيساليو بواغ ما كنصرفوهمش كما صرفنا دابا باغ اكزومبل devoir إلا جينا نصرفوها البريزون د لانديكاتيف كتولي je dois devoir ولات je dois الفعل كامل تبدل tu dois il doit nous devons vous devez ils doivent وكاين حتى لو فيرب savoir كيدير je sais tu sais il sait nous savons vous savez ils savent والفيرب pouvoir اللي هو آخر واحد كنصرفوه je peux tu peux il peut nous pouvons vous pouvez ils peuvent وهنايا شرحنا الطابلو الاول اللي قلنا كيتضمن لي فيرب اللي كيساليو ب اي ار ودابا غادي ندوزو للطابلو اللي كيتضمن لي فيرب اللي كيساليو بغ Le troisième groupe comprend plusieurs types de verbes qui se terminent en re et qui suivent des modèles différents. À quelle exception près les terminaisons sont toutes les mêmes. وكمثال غادي نبداو به الطابلو ديالنا هو répondre يجيب répondre غادي نصرفوه البريزون د لانديكاتيف غادي يولي je réponds tu réponds il répond nous répondons vous répondez il répond إلا لاحظتوا فيهم كاملين أننا حيدنا غير ر وضفنا لا تيرمينيزون من غير لو troisième personne du singulier اللي هذاك أصلا ما عندوش لا تيرمينيزون وكأمثلة غادي نطبقوا عليها كما طبقنا على لو فيرب répondre كاين attendre confondre dépendre descendre entendre perdre prétendre rendre répondre vendre وكاينين بزاف ديال الامثله بطبيعه الحال والمثال الثاني اللي غادي ندوزو فيه الطابلو هو prendre الاول قلنا répondre ودابا غادي ندوزو للمثال الثاني اللي هو prendre غادي نصرفوه البريزون د لانديكاتيف غادي يجي je prends حيدنا ر وضفنا لا تيرمينيزون اللي هي اس tu prends il prend nous prenons vous prenez il prend وكملاحظه ce verbe possède 3 radicales. التصريف هذا اللي صرفنا لقينا فيه 3 ديال لي راديكال. un pour le singulier اللي هو prend END و un pour les deux premières personnes du pluriel اللي هو prend الاول قلنا بالدي وفي الثانيه غير ان كتسالي و un pour la troisième personne du pluriel اللي هو prend وكملاحظه اخرى troisième personne du singulier ما عندوش حتى هو لا تيرمينيزون وكامثله غادي نطبقوا عليها كما طبقنا على prendre كاين apprendre comprendre reprendre
والمثال الثالث اللي عندنا في هذا الطابلو هو غومبر، يقطع، غومبر. غادي نصرفوا البريزون د لانديكاتيف، غادي يجي جو غومب، حيدنا ار او وضفنا تيرمينيزون اللي هي اس. Tu rompes, il rompt, nous rompons, vous rompez, il rompt. Ces verbes ont le même radical à toutes les personnes. Pour les conjuguer, on remplace la terminaison re de l'infinitif par les mêmes terminaisons que des verbes précédents, sauf pour la troisième personne du singulier qui se termine par un T. والمثال الرابع والأخير اللي قلنا غادي نكملوا به هذا الجدول هذا اللي هو ماتر أو لا باتر. ماتر يضع أو لا باتر، باتر يضرب. غادي نصرفوهم ماتر هي الأولى. جو مي، tu mets, il met, nous mettons, vous mettez, ils mettent. ودابا غادي نصرفو باتر. je bats, tu bats, il bat, nous battons, vous battez, ils battent. Ces verbes procèdent de radical. هاد لي فيرب عندهم فقط جوج ديال لي راديكال. في الاول كنا كنلقاو ثلاثه ودابا غادي نلقاو غير جوج ديال لي راديكال. ان راديكال اون تي او سانغولير، ان راديكال اون تي او سانغولير. في السانغولير كنا كنستعملو تي وحده. وان راديكال ديال دوبل تي او بلوريال، وفي دوبل تي كنستعملوها في البلوريال. ولا troisième personne du singulier n'a pas de terminaison. هادي راه عاقلين عليها. ومازال لينا جوج ديال لي فيرب اللي نورمالمون ما خصناش ننساوهم، اللي كيتعتبروا اهم فعلين في اللغه الفرنسيه، واللي هما لو فيرب اتر اكون ولو فيرب افوار الملكيه، شي حاجه اللي خاصه ديالي، واللي كيتعتبروا هادو دي فيرب اوكسيليير، افعال مساعده. والتصريف ديالهم البريزون د لانديكاتيف غادي يكون شي حاجه سهله، ولكن غادي نحتاجوهم بزاف في الدروس القادمه ديال لا كونجيغيزون، فاش غادي نكونوا كنشرحوا لي طون كومبوزي. وغادي نصرفوا لو فيرب اتر البريزون د لانديكاتيف، غيجي je suis, je suis, tu es, tu es, il ولا elle est, est, nous sommes, vous êtes, il ولا elle sont. هذا التصريف ديال لو فيرب اتر. دابا غندوزو لو فيرب افواغ اللي غادي نصرفوه البريزون د لانديكاتيف، وغادي يجي j'ai avec ai, tu ya, as, il ولا elle a, elle a avec a, nous avons, vous avez, il ولا elles ont, ont. وهنا غادي نكونوا سالينا الشرح ديال البريزون د لانديكاتيف وطبقناه على المجموعات بثلاثه، البروميير جروب والدوزيام جروب والتروازيام جروب، كذلك لو فيرب اتر افوار. وغادي ندوزو لواحد التمرين كما العاده، خصنا ضروري نديرو واحد التمرين براتيك باش نعرفوا راسنا واش حفظنا ولا لا. وفي الأخير، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر لايك لدعمنا ومشاركة القناة مع أصدقائك حتى تعم الفائدة، وقم بتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد وحصري. والسلام عليكم ورحمة الله، وبالتوفيق للجميع.